حنا رجال ولا؟ اذا كنا رجال مسعود ومبروك، لكن اذا كنا هنا عندنا زوج احتمالات، سواء يحكمنا الهامل والله يحكمنا السعيد. اذا حكمنا الهامل معليش مالفين ب la police، لكن اذا حكمنا السعيد هنا عندنا زوج احتمالات، سواء ناكلوا اليايورت والله يجوعونا كي الكلاب. اذا كلينا اليايورت معليش ويحيى راهو هنا، لكن اذا جوعونا كي الكلاب لهنا عندنا زوج احتمالات، سواء نابحوا سواء نعضوا. اذا نبحنا معليش ب 62 حنا ننبح، لكن اذا عضينا هنايا عندنا زوج احتمالات، سواء يلوحونا في les cages ولا يقتلونا. اذا لحونا في les cages معليش ب 62 حنا في les cages، لكن اذا قتلونا لهنا عندنا زوج احتمالات، سواء يقتلونا بالشر والقنطه ولا يقتلونا ischémie. اذا متنا بالشر والقنطه normal من 62 حنا ميتين بالشر والقنطه، لكن اذا قتلونا ischémie لهنا عندنا زوج احتمالات، يقولوا بلي حنا ارهاب ونديروا في فتنة وخوارج ويقتلونا، ومن بعد يعطيونا la famille يدفنونا، ولا يقتلونا ويرمونا في الغابة. اذا عطونا la famille يدفنونا حد ما قال حد، لكن اذا رمونا في الغابة لهنا عندنا زوج احتمالات، سواء ياكلونا الذيابه في الليل ولا نتعفنوا لان décomposition. اذا كلونا الذيابه كان حتى مشكل من 62 ما ياكلوا فينا، لكن اذا تعفنا نوليو بترول، واذا ولينا بترول لهنا عندنا زوج احتمالات، سواء يبيعونا بترول خام ويكرونا ونوليو مازوت، ولا نوليو بلاستيك. اذا ولينا مازوت معليش يكب كاش واحد هكذا محقور على فريستو ويحرق بك روحه، لكن اذا وليت بلاستيك لهنا عندك زوج احتمالات، سواء تولي روندا ولا تولي شكاره يرمي فيك الزبل حاشاكم. اذا وليت روندا معليش يحرقوك ويغلقوا بك الطريق في المظاهرات، لكن اذا وليت شكاره تاع زبل لهنا عندك زوج احتمالات، سواء يطيشوا فيك الباكيط سواء يطيشوا فيك المصرانه تاع الكبش تاع العيد. اذا طيشوا فيك الباكيط معليش، لكن اذا طيشوا فيك المصرانه تاع الكبش تاع العيد لهنا عندك احتمال واحد، حياتك طول وانت في حاشاكم.